بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وأحبتي الكرام، نبدأ إن شاء الله تعالى في هذا اللقاء المبارك في هذه الليلة المباركة، الليلة ال15. تخيلوا حضراتكم، مر من رمضان 15 ليلة. اليوم صلينا التراويح ال15، يعني منتصف الشهر. سبحان الملك، الوقت بيعدي بمنتهى السرعة. ويعني صدق القائل: أيام عمرك كلها عدد، فلعل يومك آخر العدد. يا من تعد غدا لتوبته، على يقين من بلوغ غد. يعني إنما أنت أيام، فإذا ذهب يومك فقد انقضى بعضك. يا جماعة، أنا بوجه رسالة في بداية كلامي، هوجه رسالتين عشان أكون محدد. الرسالة الأولى، يعني ما فات من رمضان وما هو آت من رمضان. بعض الناس عندها الهمة فترت شوية، وابتدى يعني الحماسة تقل شوية. بنقول لهم لأ، احنا دلوقتي كنا بنسخن، لسه العشر الأواخر اللي فاضل عليهم أيام قليلة، هم دول اللي يعني أيام المراجعة النهائية زي ما بيقولوا، هم دول أهم أيام. فبالتالي إن شاء الله إن شاء الله ما نضيعهمش. هذه واحدة. التانية، لن أكل ولن أمل من إن أنا أقول يا جماعة اتقوا الله في الأحاديث الضعيفة والموضوع اللي عمالة ترسل كل شوية دي، كأنها بتتحدف عليا، كأنها بتجيني أنا لذاتي عشان تتحط في طريقي. سبحان الملك. يا جماعة اتقوا الله فيما تنقلونه من أحاديث. اتقوا الله فيما تنقلونه من أحاديث. أنا أقيم عليكم الحجة الآن، فأي إنسان بعد كده هينقل أحاديث ضعيفة أو موضوعة فقد أعذرت إلى الله. أنا قلت يا جماعة، اللي ينقل أحاديث أو يبعت لي أحاديث أو يبعت لي هو فاكر إنهم إيه، قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. هو فاكر إنه بيعمل حاجة كويسة، لكنه يكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم وينشر الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبالتالي احذر حبيبي في الله من أن تكون كذلك. تمام. نخش بقى في موضوعنا. احنا يا جماعة بنتكلم دلوقتي، اتكلمنا في حاجات كتير قبل كده، ولازلنا بنتكلم في حديث يحيى بن يعمر. وقلنا في الحديث ده فوائد كتيرة، اتكلمنا عن فضل العلم وفضل الصحابة ومعنى الإسلام ومعنى الإيمان والولاء والبراء. ولا ما اتكلمناش في معنى الإيمان، اتكلمنا في معنى الإسلام، واتكلمنا في الولاء والبراء، واتكلمنا في فضل الصحبة، واتكلمنا في أهمية الصديق، واتكلمنا في حاجات كتيرة جدا. 14 لقاء مر مع حضراتكم، سبحان الله، مروا كأنهم يعني 14 ثانية. سبحان الملك، الوقت بيمر فعلا. يعني من علامات الساعة ان يصير اليوم كالساعة والساعة كالدقيقة فعلا. سبحان الملك. فاتكلمنا في كل هذه الامور. بنصح اخواتي واحبائي، اقعد كده، هات الحلقات من الاول. الحلقات كلها موجودة على اليوتيوب على القناة بتاعت ما تستشيخلناش كن نفسك. هتلاقي الحلقات كلها، هاتها كده بالترتيب واتفرج عليها. هتلاقي مادة علمية دسمة، مادة علمية جميلة انت محتاجها، كل واحد فينا محتاجها، لما لا؟ وده حديث قد شمل الدين كله. اتكلمنا بفضل الله امس عن موضوع مهم جدا، وهو نواقض الوضوء. واحنا بدأنا الموضوع من ان مفتاح الصلاة الطهور، فيجب عشان تصلي، لان الركن الثاني من اركان الاسلام. لما سيدنا جبريل جلس الى النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم سأله، قال اخبرني عن الاسلام. تمام. فلما قال الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله وتقيم الصلاة، قلنا ان انا مش هينفع اصلي من غير ما يكون عندي وضوء. واتكلمنا عن احكام المياه، وقلنا انها طهور وطاهر ونجس. واتكلمنا عن اداب دخول الخلاء، واتكلمنا عن سنن الوضوء وفروض الوضوء. قلنا ان عندي فروض الوضوء كام؟ ها، 6. قلنا ان فروض الوضوء 6، اللي هم المذكورين في الآية، يزيد عليهم الترتيب والموالاة. واتكلمنا عن ان في سنن للوضوء. واتكلمنا امبارح عن نواقض الوضوء، وقلنا ان نواقض الوضوء 6. اولها، نراجع كده بسرعة: الخارج من السبيلين، تغطية العقل بإغماء أو نوم مستغرق أو نحوه، مس الفرج بباطن الكف، أكل لحم الإبل، التقاء الختانين، وده دليل على أن الختان من السنة، وآخر حاجة الردة. دي الست حاجات اللي تنقض الوضوء. فإذا إنسان وكان متوضئا وأصاب أي شيء من هذه الستة، في هذه الحالة يا حبيبي في الله يجب عليه أن يعيد وضوءه وأن يتوضأ إذا أراد الصلاة. إذا أراد الصلاة. طيب، المحدث يحرم عليه إيه؟ إذا كان في إنسان محدث حدث أصغر، إحنا بنتكلم في الحدث الأصغر دلوقتي، اللي هو مش الحدث الأكبر اللي هو الجنابة أو الحيض أو النفاس. إذا كان محدث حدث أصغر يحرم عليه الصلاة، لا يجوز إن هو يصلي. لا يجوز إن هو يصلي. وأنا بقول الكلام ده ليه؟ لأن بعض الناس قد يحدث في الصلاة ويكمل صلاته، وبعض الناس قد يدافع نفسه، مع النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة مع
في حضرة الطعام أو مع مدافعة أحد الأخبثين اللي هم البول والغائط عزكم الله. فوانت بتصلي ما تبقاش ماسك، لا، اخرج اقضي حاجتك وتعالى كمل صلاتك وإن شاء الله تعذر. في مسألتين كده يعني هم فيهم خلاف شوية بين أهل العلم، وأنا ما كنتش عاوز أتطرق إليهم دلوقتي، لكن هنقولهم من باب السرد. إن في بعض العلماء بيقولوا لا يجوز الطواف بالبيت الحرام لمن هو مش متوضئ، وبعضهم برضو بيقول لا يجوز مس المصحف لمن هو مش متوضئ. المسألة دي فيها خلاف بين أهل العلم من زمان، لكن أنا أعتقد، وبعد ما يعني أنا طبعا ليس لي أن أنا أعتقد لأن أنا لست شيئا في العلم يعني، لكن بعد ما قريت في بعض الكتب اللي بتتناول المسألة ديت، أقول لحضرتك إن الذي يترجح إن شاء الله إنه يجوز لغير المتوضئ إن هو يمس المصحف، ان مش متوضئ يجوز ان هو يمس المصحف. ولكن انا بقوله ان في مساله خلافيه. لو حضرتك قريت راي اللي بيقولوا ان هو لا يجوز واقتنعت بيه، على العين والراس، على العين والراس. لكن انا بقول لحضرتك باستقصاء وباستعراض ادله اللي بيقولوا واللي بيقولوا لا. فاللي انا شايف ان هو راجح بعد ما قريت الرايين وقريت اهل العلم دول ودول، شايف ان يجوز انك تمس المصحف وانت مش متوضئ. انا عارف ان دي قد تكون مفاجاه، انا عارف ان دي قد تكون مفاجاه، بس على فكره ده مش رايي، ده راي مثلا واحد زي ابن عباس. ابن عباس يقول ان لا يلزمك ان تكون متوضئا لمس المصحف، ده قول ابن عباس، فانا مش جايبه من عندي. احنا اتفقنا من الاول ان انا مجرد واحد بنقل، مجرد بقرب لك المسافات، لكن انا لا بشرع ولا بجيب دين من عندي ولا باجي كده، لا. كل اللي احنا بنقوله ان احنا بنقرا في المساله ونشوف فيها اهل العلم، وتلقينا هذا العلم على ايد مشايخ وقعدنا وانا قلت قبل كده بنتكلم من كتاب بدايه المتفقه اللي انا سمعته باذني من فضيله الشيخ وحيد عبد السلام بالي، في شرح لنا الكتاب كله، فبنيجي ننقله على حضرتك. بعد كده ان شاء الله بعد رمضان بفكر ان احنا نتكلم في الابواب دي بتوسع شويه. اقسم بعزة جلالة الله لن تجد لذة اكثر من لذة انك تقعد تقرا كده في العلم وتتبحر في العلم. يعني فعلا منهومان لا يشبعان، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، منهومان لا يشبعان، طالب علم وطالب مال. طالب العلم يمسك المسألة ويجيبها ويجيب الردود وآراء الأئمة دول وآراء العلماء دول، والقول ده والقول ده، وده صح وده خطأ وده رد على ده. طب ايه ده يا جماعة؟ في مسائل الفقه ديت قد تجد ان الدليل الواحد يستدل به الفقيه على المسألة، ونفس الدليل يستدل به فقيه تاني على عكس المسألة. ده جمال العلم، والعلم لا يستقيم العلم إلا لمن كان ذو فطنة وعقل. فالعلم ده شيء رائع، شيء راقي. تخيل انت تحس ان انت بتنتج، تحس ان انت بتخرج مسألة كده زي ما تكون بتحل مسألة رياضة مستعصية او مسألة فيزياء يعني عويصة، وتقعد تشوف مسألة في العلم كده وتقرأ اقوال العلماء هنا واقوال العلماء هنا والترجيح هنا والترجيح هنا. وطبعا احنا نقلة، احنا يعني اللي زي حالاتي له مجتهد وله طالب علم حتى ولا بتاع، بس اما بتقرا كلام ده وكلام ده وتلاقي ان انت طبعا لازم تتجرد من الهوى، بيبقى يعني حاجه في منتهى الجمال. وبرضه نصيحه، لو حضرتك احنا بنقول الكلام دلوقتي كلام كده بسيط ومبسط، في ناس من حبايبنا اللي قاعدين يسمعوا عايزين يتبحروا في العلم شويه او عايزين يعملوا. بدايه العلم او الفقه لا يجب ان ياخذه الانسان من كتاب، يجب ان انت تتعلمه على ايد شيخ. ليه؟ عشان قراءة الالفاظ الفقهية والالفاظ العلمية تحتاج الى من يقول لك ما مدلولاتها وما معناها، لانها مش معناها اللي بيتبادر لذهنك دايما، لا، في معاني بتبقى معاني علمية لازم يقولها لك شيخ. وفي نفس الوقت اما تيجي تبدا بصغار الكتب، الملخص الفقهي، تقرا مثلا اللي احنا بنقرا فيه دوت بداية المتفقه، تقرا الحاجات الكتب الخفيفة، الوجيز الشيخ عبد العظيم البدوي، تقرا كتب بسيطه مبسطه كده وعلى ايد شيخ، برضو بكرر على ايد شيخ. انما تخش تقرا لي مثلا في الشرح الممتع، ما تخشش تقرا مثلا في حاشيه ابن المقن، يعني ما ينفعش تخش في الكتب التقيله دي. خش الاول في الكتب البسيطه، اصل الاصول، اعرف المسائل، وبعد كده المسائل الخلافيات والكلام ده هتيجي وقتها بوقتها. ويكفيك اذا عرفت المسائل البسيطه واصولها، خلاص يكفيك ان شاء الله نجوت. اللي عايز يتخصص ويبقى طالب علم، يا سلام، اتمنى ابذل عمري كله لمن يريد ان يكون طالبا للعلم، لان العلماء هم ورثة الانبياء، لان العلماء دولت تستغفر لهم حتى الحيتان في البحر. العلماء دول او طلبة العلم دولت النبي صلى الله عليه وسلم يبسط لهم رداء ويقول مرحبا بطالب العلم. فحاجه في منتهى الجمال اما تقعد كده جلسه زي ديت. النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا مررتم برياض الجنه فارتعوا. قالوا ما رياض الجنه؟ قال حلق الذكر. احنا دلوقتي يا جماعه في روضه من رياض الجنه، نسال الله ان نكون كذلك. ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم الا نزلت عليهم الرحمه وغشيتهم السكينه وذكرهم الله عز وجل في من عنده. انت عايز ايه اكتر من كده؟
يعني لأن يغدو أحدكم إلى المسجد فتعلم آية، يعني كل الكلام ده جميل قوي. احنا بنتعلم وبناخد علم شرعي وفوائد جميلة قوي، وقاعدين جلسة وفي رمضان، وبتاخد أجر وبتاخد ثواب وبتحفظ قرآن وبتقرأ قرآن. أنا بحس إن السماء ستزغرد فرحا باللي بيعمله المسلمين، بعيدا عن بعض إخواننا اللي ربنا يهديهم يا رب، اللي بيقعدوا دلوقتي يتفرجوا على الأغاني، ويقعدوا يتفرجوا على المسلسلات، ويقعدوا يتفرجوا على المقالب. يعني بالله عليكم حنانيكم يا احبتنا، يعني ارجعوا شويه في الشهر ده، بعيد شويه كده عن شويه الكلام الفاضي ده، وخلينا كده نقرب لربنا. اروا الله من انفسكم خيرا. احنا دلوقتي بنتكلم في تعليم ازاي تقرب لربنا صح، ازاي تعبده صح، زي ما ربنا بيقول لك يعني فاعلم انه لا اله الا الله، فالعلماء قالوا باب العلم قبل القول والعمل. فانت لازم تتعلم دينك. بنتكلم اهوت ازاي تتوضا، ازاي تدخل الخلاء، ازاي تتعلم هذه الامور، كلها حاجات فايده لحضرتك، كلها فايده، ولازم تعلمها لاولادك، وتجمع اولادك وتقول لهم تعالوا يا ابني بتتوضا ازاي، بتصلي ازاي. احنا الغالبيه العظمى فينا بيصلي زي ما كانوا اهلهم بيصلوا، لا يعرف ما هوش عارف الفرض ايه من السنه ايه، لو اخطا خطا ما هوش عارف يسجد للسهو ولا ما يسجدش. احنا بنعمل كل ده دلوقتي عشان نبقى عارفين. انا عايز كل اللي قاعدين يتفرجوا واللي مش بيتفرجوا يقولوا لغيرهم يتفرجوا، ويقولوا لهم يتفرجوا على الحلقات. انا اقول الحلقات بخلص الحلقه من هنا وارفعها على طول على اليوتيوب، تخش على اليوتيوب تتفرج على الحلقات كلها بالترتيب، من الحلقه الاولى لحد الحلقه النهارده 15 ان شاء الله نكون من اهل الدنيا، اذا ربنا كتب لنا ان احنا ننهيها يعني. فاحبتي في الله نتعلم، تعلموا من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. عايز ربنا، يعني انت عايز ربنا يكون رايد بيك خير، اتفقه في الدين، تعلم امورك الاصليه، الامور البسيطه خالص دي، الامور اللي هي اوائل الامور. المهم عشان ما نطولش بقى، احنا اتكلمنا امبارح في نواقض الوضوء، وقلنا دلوقتي يحرم على المحدث 3 حاجات. قلنا اول حاجه ان هو الصلاه، يبقى لا يجوز انك تصلي طالما محدث. وقلنا في مساله مص المصحف، ودي مساله فيها خلاف، واللي يترجح وهنقول الكلام ده بالتفصيل بعدين، انه يجوز ليك كمحدث يعني مش متوضئ، يجوز ان انت تمسك المصحف. هتقول لي لا يمسه الا المطهرون، هقول لك إن في كتاب مكنون، المقصود بالايه الكتاب المكنون، تمام، مش مقصود بها المصحف اللي احنا بنقرا فيه، مش مقصود بها كده، تمام. والمساله محتاجه بسط وبتاع، هنتكلم فيه بعدين في وقته بعد رمضان، نتكلم في كل الامور دي ان شاء الله. انا بتقابلني نقط وحاجات بتخطاها بعديها، عشان انا عايز اديك الزبده بس اليومين دول، نطلع من انت عارف لو طلعنا من رمضان ده وانت عارف احكام الولاء والبراء، وفضل العلم، وفضل القران والصحبه، وفضل الصحابه، وعرفت ازاي تتوضى وازاي تصلي، ياه، ده انت عملت انجاز كبير قوي، ما شاء الله تبارك الله، ربنا يزيدك، ده حاجه ما شاء الله جميله قوي. فخلينا بس في اللي احنا فيه دلوقتي ونخش بقى في موضوعنا. احنا قلنا ان من اللي يحرم على المحدث اللي هو احدث، يعني اللي هو خرج منه بول او براز او ريح او ما الى ذلك، قلنا يحرم عليه ان هو يلمس يصلي، ولكن يجوز له ان يطوف بالبيت، ويجوز له ان يصلي ان يقرا القران. ده القول الراجح. ندخل بعد كده، بعد ما خلصنا بقى كل ما يخص الوضوء، نخش في الغسل. والغسل ده مهم جدا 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 جدا، مع انه سهل جدا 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 جدا. الغسل حاجة بسيطة خالص. الغسل معناه تعميم الجسد بالماء. طب امتى يجب الغسل؟ تعالى كده نتكلم. العلماء قال لك موجبات الغسل 5. امتى الواحد يجب عليه ان هو يغتسل؟ احنا بنتكلم في حاجات مش كيمياء ولا فيزياء ولا احياء ولا لوغاريتمات ولا جرامر ولا نحو ولا صرف ولا لا. امتى انا يجب علي ان انا اغتسل؟ انا كمسلم يجب اكون عارف، زي ما انا كنت عارف النهارده ان انا لازم الاقي كوبايه التمر، ولازم الاقي كوبايه مش عارف ايه على الفطار، يبقى برضه لازم اعرف ايه موجبات الغسل، يعني ايه الحاجات اللي لو حصلت يجب علي ان اغتسل. اول موجب للغسل خروج المني من الرجل. يبقى اذا الرجل خرج منه المني بأي صورة كانت، إذا كان محتلما، إذا جامع زوجته، إذا فكر فاستمنى، إذا مارس الاستمناء باليد، إذا مارس أي طريقة، إذا أقنع نفسه وتفكر في شهوة فخرج منه المني، هذا يجب عليه الغسل قولا واحدا، قولا واحدا. العلماء استثنوا حالة واحدة، إذا كان مريضا فأصابه مرض فكان لا يتحكم في المني، ففي هذه الحالة العلماء قالوا إيه؟ ان الضرورات تبيح المحظورات، او ان ده من اصحاب الاعذار، فلا يجب عليه الغسل، اللي هو يغسل بس كده، مش الاغتسال. فاذا الخروج المني بشهوه هو الذي يوجب الغسل، اذا كان مريضا ليس على المريض حرج. يبقى اول واحده خروج المني بشهوه. تاني حاجه التقاء الختانين، موضع ختان الرجل مع موضع ختان المراه، التقيا
وإن لم يحدث إيلاج وإن لم يحدث إنزال بدون تفصيل، يبقى في هذه الحالة يجب عليه الغسل. وكان ده برضه يجب عليه الوضوء، وساعتها قلنا إن إذا كان يجب عليه الغسل قول النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقى الختانان وجب الغسل، فمن باب أولى يبقى هيجب عليه الوضوء. طيب، يبقى أول حاجة في موجبات الغسل، يعني أنا لازم أغتسل لما يخرج المني، يعني إذا يكون إنسان بالغ ويخرج منه المني لازم أغتسل إذا خرج إذا التقى الختانان. تالت حاجة وده خاص بالمرأة، التالتة والرابعة بقى تحديدا، خروج دم الحيض وخروج دم النفاس. يبقى المرأة إذا حاضت، وإحنا قلنا الحيض وليس الاستحاضة، لأن في فرق بين دم الحيض ودم الاستحاضة. دم الحيض دم أسود أو أحمر يميل إلى السواد يخرج من المرأة. تمام؟ يبقى دم الحيض دم أحمر يميل إلى السواد ثخين قوامه تقيل رائحته كريهة يخرج من المرأة، ده اسمه دم الحيض. دم الاستحاضة هو يكون دم عرق، اللي هو يكون دم لون الدم العادي، لون فاتح كده، وقد يصحب الحيض عند المرأة أو يأتي بعدها وليس له رائحة، ده بيسموه دم الاستحاضة. أحكام الحيض والاستحاضة إذا ربنا أراد نتكلم عنها بعدين، لكن دلوقتي بقول لحضرتك إذا المرأة خرج منها دم الحيض وجب عليها الغسل عند انقطاع دم الحيض. حينما تجد القصة البيضاء، يعني تحط قطنة كده في الموضع اللي بيخرج منه الدم، تطلع القطنة بيضة ما فيهاش أثر دم، تبقى خلاص طهرت، نقول لها تعالي يا حاجة لازم تغتسلي هنا عشان تنفع تتوضئي، لازم تغتسلي عشان تصلي. لكن ممكن تكون لازال عليها يعني الحيض انقطع وكده ولسه ما تطهرتش من الحيض او ما اغتسلتش، لكن ممكن تصوم. يعني واحدة انقطع دم الحيض دلوقتي مثلا عندها وظلت ما اغتسلتش، وانه طبعا ده خطأ، احنا بنفترض بس فرض جدلي، ما اغتسلتش، هل تصوم؟ نعم تصوم، هنا تصوم، لكن ما تصليش، لازم تغتسل الاول. طيب، يبقى قلنا موجبات الغسل خروج دم المني، التقاء الختانين، خروج دم الحيض من المرأة، وخروج دم النفاس او حدوث النفاس للمرأة. واخر حاجة موجبات الغسل اسلام الكافر. يبقى انا عندي اذا انسان كافر واسلم يجب في هذه الحالة ان انا اقول له تعالى حضرتك لازم تغتسل. يبقى يا جماعة موجبات الغسل يعني الحاجات اللي توجب الغسل، يعني الحاجات اللي لازم اما تحصل اغتسل بعدها، خروج المني من الرجل، تمام، تاني التقاء الختانين، الحيض، النفاس، اسلام الكافر. واحد كان كافر واسلم نقول له لو سمحت تعالى حضرتك لازم تغتسل. طيب، اذا اردت، احسن الله اليكم يا استاذ، ربنا يبارك في حضرتك يا رب، بسعد والله ان حضرتك معانا، ربنا يجزيك خير، حضرتك كنت استاذتنا طبعا. فالأستاذة بديعة كانت مدرستي، ربنا يبارك فيها يا رب، والناس المحترمة اللي على التزام من زمان، من واحنا لسه أطفال صغيرين ما كناش نعرف يعني ايه نقاب ويعني ايه كده، وكانت هي ما شاء الله منتقبة، ربنا يجزاها خير يا رب. طيب، بنتكلم في شروط صحة الغسل، يعني عشان الغسل يصح، امتى الغسل يصح؟ احنا فاكرين كنا بنتكلم في شروط صحة الوضوء، اما قلنا انقطاع ما يوجبه في الغسل، برضه هتلاقي حاجات شبيهة قريبة قوي من بعض، يمكن تكون هي. احنا قلنا في الشروط صحة الوضوء قلنا انقطاع ما يوجبه، ما ينفعش واحد هو لسه بيعمل حمام نقول له اتوضى، لا، اما تخلص حمامك اتوضى. برضه واحدة دم الحيض لسه بينزل عليها داخله تغتسل، لا ما تغتسليش اما دم الحيض ينقطع. واحدة نفساء، تمام، وهنتكلم في النفاس بعد كده، واقله يوم، اقله 3 ايام، اكثره 40 يوما، اقوال العلماء، هنتكلم في الكلام ده بعدين ان كنا من اهل الدنيا، اذا كنتم محتاجين الكلام ده نتكلم فيه ان شاء الله. طيب، فاول حاجه انقطاع ما يوجبه، يبقى اذا كان واحد مثلا، هنقول دلوقتي واحد يجامع زوجته اثناء الجماع هو مثلا يجامعها في مكان وفي متناول دماء، يقول لها طب استنى اما ابتدي اغتسل وانا اجامع؟ لا طبعا، اما ينتهي من الجماع، أما تنتهي المرأة من دم الحيض، أما تنتهي النفاس، أما الكافر يقول أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، يبقى هنا شروط صحة الغسل زي شروط صحة الوضوء انقطاع ما يوجبه. 2 اللي قلناه قبل كده، النية، لازم يكون في نية، لأن إنما الأعمال بالنيات. العقل، لازم يكون عاقل، ما هو سكران ولا هو مجنون ولا هو كلام من ده. التمييز، الاسلام، يكون مسلم، ما ينفعش واحد يغتسل ويقول لك انا اغتسلت وانا لسه مثلا، يعني رجل جامع امراته ثم اراد ان يدخل في الاسلام وقال لك انا اغتسلت اهو بعدين هاجي انطق الشهاده، نقول له ما ينفعش.
اغتسل، انطق الشهادة الأول وبعدين تعالى اسلم. يبقى الانقطاع ما يوجبه النية، الإسلام، العقل، التمييز. التمييز قلنا المميز، يعني ايه تمييز؟ يميز الخطأ من الصواب، يميز الصح من الخطأ. لو قدامه نار يعرف ان ما يمدش ايده فيها، وهكذا. طيب ايه الشرط السادس؟ لو فاكرينه كنا قلناه في برضه في الوضوء، الماء الطهور. ما ينفعش الماء الطاهر، واحد جاب مثلا شويه بيبسي وقال لك هغتسل بيهم، نقول له لو سمحت ما ينفعش، هاتهم نشربهم احنا وهات لك انت ميه اغتسل بيها، او هاتهم ونجيب لك احنا ميه اغتسل. يبقى شروط صحه الغسل. يعني ايه شروط صحه الغسل يا جماعه؟ يعني لكي يكون الغسل صحيحا يشترط له. احنا قلنا الشرط ما يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. يبقى انا عشان اغتسل لازم يكون عندي 7 شروط قلناهم همت، فاضل واحد بس اللي هو زي برضو بتاع الوضوء، كان ايه؟ ازالة ما يمنع وصوله. يعني واحده حاطه مونوكير وجايه تغتسل، لا، زي فاكرين الدكتوره اللي قلت لكم عليها، اللي قال لنا عليها احد مشايخنا زمان، الشيخ عبد الفتاح قاسم رحمه الله وبارك فيه وفي اولاده يا رب، له كل الفضل علينا. كان دايما يقول لك كده، دخلت على دكتوره وكانت زوجها مثلا يريد ان يكون معها، فتلبس البتاع اللي بيلبسوه دوت، وبعد ما تخلص تقوم عادي تستحمى وكل حاجه الا شعرها ما يوصلوش ميه، فده الماء لا يصل الى اصل الشعر، فدي هل اغتسلت؟ لا، ما اغتسلتش. فبالتالي انقطاع ما يوجبه النية، الإسلام، العقل، التمييز، الماء الطهور، انقطاع أو إزالة ما يمنع وصوله. لكي يكون الغسل صحيحا فيه فرض واحد للغسل، فرض الغسل. زي ما كنا بنقول في 6 فروض للوضوء، فاكرينهم؟ الوجه، يدين إلى المرفقين، مسح الرأس ومن الأذنان، رجلين إلى الكعبين، الترتيب، الموالاه. ايوه، الناس اللي بتذاكر معايا ان شاء الله نعمل لكم جايزه وندعي لكم دعوه حلوه. طيب احنا قلنا في في فروض للوضوء، في فرض واحد بس للغسل، وهو تعميم البدن بالماء. يبقى انت عشان تغتسل غسل صحيح يجب عليك ان تعمم جسدك بالماء. هو ده فرض الغسل الوحيد، فرض الغسل الوحيد، تعميم الجسد بالماء، ان حضرتك تعمم الجسد بتاعك بالماء. مش مطلوب منك غير كده، مش مطلوب منك غير كده. تمام. طيب لو انا عايز اغتسل، ما تيجي ناخدها بقى ايه، ازاي بالظبط اغتسل؟ هنقول كيف كان النبي صلى الله عليه واله وسلم يغتسل، ودي مهمه جدا. هنقولها عملي، دي اهم ما في الموضوع. تعالوا نقولها عملي. كيف اغتسل؟ انا راجل دلوقتي مثلا صحيت من النوم لقيتني محتلم فحبيت اغتسل، او انا دلوقتي كنت امراه واصابني ما يصيب المراه فالان عايزه اغتسل، اعمل ايه؟ اول شيء تغسل يديك 3، تغسل ايديك 3 مرات، ثم نغسل. تمام. نغسل موضع اللي هو فيه ايه، اللي هو كان فيه الدم او اللي فيه المني او ما الى ذلك، نغسل اللي بيسموه يغسل ذكره ومذاكره، نغسل الاعضاء التناسليه، نغسلها غسلا كويسا. تمام. ثم بعد ذلك تمسح يديك 3 مرات على الحائط، او على، طبعا مش هقول لك بالتراب لان هتجيب تراب منين، ومش هتجيب شويه تراب وتحطهم في البلاد، لكن نقول على الحائط، فالتراب اللي بيعلق بالحائط ان شاء الله يكفي. تمسح ايديك كده 3 مرات على الحيطه. تمام. ثم تتوضأ وضوءك للصلاة. يبقى أول حاجة هنغسل ايدينا 3 مرات، هنغسل الموضع اللي هو الموضع التناسلي اللي هو الفرج عند الرجل والمرأة، تغسلهم كويس. ثم بعد أن تغسلهم تمسح بإيديك على الحيطة 3 مرات كده، وبعدين تتوضأ وضوءك للصلاة. ثم تنزل الماء على الجانب الأيمن، ده الجانب الأيمن أهو، تنزل الماء عليه وتتعمد المناطق اللي هي المخفاة زي السرة، الإبط، البراجم، بين اللي هو يعني ثانية الركبة. هذه الأمور لازم إن أنت حضرتك تتعهدها بالماء وتدلك جسدك بيها، دي هناخده في السنن دلوقتي. تمام. فخلصت كده تبقى توضأت. إذا كنت هتتوضأ في مكان يمكن إنك تحترز منه والماء مش هيسيبك نجاسة فيه، خلاص هتحس إن المكان هيبقى فيه نجاسة هتصيبك، يبقى خلي الوضوء ده للآخر وابعد عن المكان ده عشان تحترز من النجاسة. هذا هو الاغتسال بمنتهى البساطة. بس أنت يزيد عنك إنك نويت وإن أنت عممت الجسد بالماء. طيب في سنن للغسل. يعني إيه سنن؟ يعني حاجات إذا عملتها تأخذ أجر على الغسل. هنقولها بس بسرعة كده من باب الاستئناس. ما هي هذه الأمور؟ الأمر الأول إزالة ما لوثه من أذى. يعني أنت إذا كان في أمور أذى يؤذيك أو كلام من ده، طبعا هتزيلها.
دي من السنن، يعني حاجه فطريه كده لازم تزن. تاني حاجه الوضوء قبله هو ترك الرجلين، لسه انا قايلها. لو حضرتك خايف ان المكان يكون هيبقى فيه النجاسه مش هتعرف تحترز منها كده، عارف وخلاص. والامور دلوقتي الناس دلوقتي في باني وفي حمام وفي خلاص مفيش مشكله. تالت حاجه غسل الاعضاء ثلاثا، تغسل اعضائك ثلاثا. رابع حاجه التيامن، تبدا باليمين زي ما انا قلت وتنتهي باليسار. خامس حاجه الموالاه، اللي هو انت الاعضاء تغسلها كلها، ما يكونش في وقت طويل بين كل عضو والتاني. تالت حاجه انك تدلك، او اللي هي سادس حاجه انك تدلك. اخر حاجه اللي هي السبعه غسل الرجلين بمكان اخر، وده برضو اتكلمنا فيه. يعني كلها سنن من باب الحفاظ على المكان ان هو ايه، يكون ما فيهوش نجاسه. طيب في اغسال مستحبه، يعني يستحب ان انت تغتسل لها. هنقولها بسرعه كده برضه عشان تبقى حضرتك عارفها. من غسل ميتا، النبي صلى الله عليه وسلم قال من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضا. ده حديث يعني اظن ان في بعض اهل العلم يتكلموا فيه، لكن الخلاصه يعني ان هو اذا غسلت ميت، في ميت انت غسلته حضرتك اغتسل معاه. تاني حاجه للعيدين، اذا كان في العيد فتغتسل للعيد، وللاغماء اذا اغمى عليك فتغتسل. بعد كده للجنون، اذا انسان جن وافاق، اصابته لوث عقليه وفاق وظبط، نقول له يغتسل. المستحاضه لكل صلاه، المراه اللي بينزل منها مش دم الحيض، لان الدم الاحمر اللي مش سخين اللي ليس له رائحه، اذا كان بينزل يستحب لها الغسل لكل صلاه. يستحب الغسل للاحرام، اذا كنت هتحرم وتعمل عمره، ربنا يكتبها لنا يا رب وترجع. قاعدين في مكه ومش عارفين نعمل عمره، تخيلوا احنا قاعدين في مكه ومش عارفين نعمل عمره. يعني نسال الله العظيم رب العرش الكريم انه يرفع عنا ما نحن فيه يا رب. يعني لا حب ولا طلشي ولا بيقولوا عليها دي، احنا قاعدين في مكة وما عملناش عمرة رمضان. انت تخيل حضرتك اللي احنا فيه، مش عارفين نعمل عمرة رمضان. وده وطبعا لكل العذر للمسؤولين واللي هم بيخافوا على النفس وبيخافوا على ارواح الناس، لكن ما تقدرش تمنع نفسك انك تبقى زعلان. يعني احنا في رمضان ده في الليله ال 15 كان الواحد بيبقى 100% عمل على الاقل عمره. دلوقتي رمضان ما عملناش ولا عمره، وممكن رمضان ينقضي والله اعلى واعلم وما عملناش عمره في رمضان اللي هي تعدل حجه. يعني سبحان الملك، نسال الله العظيم رب العرش الكريم ان يرفع عنا الغلاء والوباء والزلازل والمحن، وان يقينا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب. طيب برضو يستحب الغسل لدخول مكه، ويستحب الغسل للوقوف بعرفه. يبقى حضرتك لو حبيت تنزل بعرفه برضو يستحب ان انت ايه، تغتسل. بعد كده يا جماعه اهم حاجه بعد كده نتكلم فيها بقى ونختم بيها النهارده عشان دي ما اطولش عليكم. حاجه مهمه جدا، احنا قلنا حضرتك اتوضيت وقلنا حضرتك مسحت على الخف. طب حضرتك لو ما لقيتش ميه، حبيت تتوضى وما لقيتش ميه، هتعمل ايه؟ الاول انا عايز الفت نظر لنقطتين ثلاثه كده. حته ما لقيتش ميه مش معناها ان الميه قطعه في البيت، بس في طرمبه ميه مثلا على بعد مثلا 50 60 كيلو، اسف 60 كيلو متر، 50 60 متر، واقول ده انا هتيمم. لا، الماء او التيمم اذا فقد الماء لمسافه السفر، مسافه السفر يعني هتسافر له عشان تجيبه، تمام؟ أو إذا وجد الماء لكن منعك مانع كخوف أو مطر شديد أو عدو أو حيوان مسعور أو كده، تبقى في الحالة دي نقول لك تتيمم. إنما يبقى المية قطعة، وأنت عارف مثلا إن المية هتيجي كمان شوية، أو مثلا مخبين إزازتين مية كده في الجنب، أو ممكن تخرج حضرتك تطلب إزازتين مية من عند حد من جيرانك، أو في طرمبة مية موجودة ممكن تروح تتوضى منها، وتقول لي مش هتوضى وهتيمم. ده من باب يعني الاستهانة وبصراحة حاجة غير مقبولة. يعني حضرتك إذا وجد إذا تعذر الماء، يعني لم يوجد أو وجد لكن كان يخشى من إن أنت تستعمله مخافة عدو، يعني الماء موجود في طريق بس لو رحت في عدو أنت عارف إنه هيعملك، في كلب مسعور هناك هيعضك يكون على يقين، في مطر شديد جدا أو برق ورعد وأنت لو خرجت تخشى على نفسك الهلكة، في هذه الحالة يجوز إنك تتيمم. لكن ما عدا ذلك لا، لازم تستنى المية وتجيب المية وتتوضأ أو تتيمم بالمية. طيب ما هي شروط صحة التيمم؟ امتى يكون التيمم صحيح؟ خلينا نقول كده 3 شروط سهلين ورا بعض، اللي هم الإسلام والعقل والتمييز. عشان تيممك يبقى صحيح تكون مسلم، تكون عاقل، تكون مميز. طيب ايه الشرط الأول؟ وبرضه نقول عليهم شرط كمان رابع اللي هو شرط النية. يبقى النية والإسلام والعقل والتمييز دي هتلاقيها في كل الشروط، هتلاقيها في شروط صحة الصلاة، هتلاقيها في شروط صحة الوضوء، هتلاقيها في شروط صحة الغسل، هتلاقيها في شروط صحة التيمم، موجودين واحفظهم وأربعة هم. يبقى أنت كده كل اللي أنت محتاجه تقريبا موجود. هم الأربعة دول وزود عليهم نقطتين ثلاثة كمان في الوضوء مثلا، وفي كده انقطاع ما يوجبه
الاسلام انقطاع ما يوجبه، وعدم وجود المانع، ان حاجه تمنع من ان هو يصل. خلاص خلصت انت اللي هم كده، وتزود عليهم الماء الطهور، بقوا السبعه اللي هم بتوع شروط صحه الوضوء وشروط صحه الايه، الغسل. طيب يبقى انت في شروط صحه التيمم بقى سته. كنا بنتكلم قبل كده سبعه، هنا سته. الاسلام والعقل والتمييز، الاسلام والنيه والعقل والتمييز، يجي عليهم الخامس ايه اللي احنا لسه قايلين، انعدام الماء. طالما ما فيش ماء، لان لو في ماء ما هو بيقول لك ايه، رجل توضأ. انا اتوضيت، وبعدين بعد ما اتوضى كده طلعت من الحمام، ببص لقيت جنب باب التلاجة كده مراتي عاينه حله ميه. ايه ده يا ماما؟ عينها حبيبي عشان النور ما يقطع، سوري ما الميه تقطع. طب خلاص كده ما ينفعش وضوءك، ما ينفعش، اسف، تيممك. اتوضى، هو الماء موجود، الماء موجود، هتتيمم ليه؟ الماء موجود فهتتيمم، خلاص. لا مفيش تيمم، يبقى هتقوم متوضي. يبقى ان يكون الماء متعذرا او منعدما، او ممكن تلاقي ميه بس انت في مكان مثلا صحراوي مفيش ميه، بس الميه دي للشرب، مراتك قالت لك الميه دي للشرب ومش هيجي لنا ميه في خلال 3 4 ايام، وممكن نموت من غير الميه دي، فالميه موجوده اهيت، هنقول لك تعذر استعمالها. فاذا النيه، الاسلام، العقل، التمييز، تعذر استخدام الماء او انعدامه، موجود مش عارف استخدمه، او مش موجود اصلا. طيب الشرط السادس ان يكون بصعيد طاهر له غبار. صعيد يعني ايه؟ هو سطح الارض. الصعيد هو ما ظهر من الارض، هو سطح الارض، له غبار يعني له تراب. طب ازاي بقى تتوضا؟ ازاي تتيمم؟ التيمم سهل جدا على فكره، احنا بنشوف فيه بدع، بس هو بمنتهى البساطه. ايديك اهي، ايديك اهي، وتيجي ايديك على صعيد طاهر، وليكن الصعيد الطاهر ده مثلا، انا هحاول معرفش رجليها هتظهر ولا ايه، رجليها دي ولتكن هي الصعيد الطاهر، اضرب ضربه كده، ضربه كده على الماء، على الصعيد الطاهر ده، واعمل بايدي كده، وبعدين كده على وجهي. شكرا، انت تيممت يا فندم، الف مبروك، تعالى خد الاشعه بكره. ايوه هو كده، زي ما بقول لحضرتك، التيمم بسيط خالص. مش في ناس تقعد تعمل كده وناس تقعد مش بتجيبوه منين الكلام ده؟ ليس هكذا تيمم النبي صلى الله عليه وسلم. فبقول لحضرتك ببساطه، ضربت ميه اهو، اسف، ضربت على الصعيد الطاهر، ضربت على ايدك كده، وبعدين عملت ايدك كده، دلكتها كويس، وبعدين عملت على وجهك كده، عملت على وجهك، بص كده، صلى الله وبارك، انتهينا، شكرا، تعالى خد الاشعه بكره. بسيطه صح؟ ده التيمم، بدون اي فزلكه وبدون اي يعني تعقيدات زي ما بعض الناس بتعمل. يبقى ده التيمم اللي حضرتك ايه هتتيممه. طيب ايه فروض التيمم؟ احنا كنا بنقول فروض الوضوء 6، وفروض الغسل كان 1، صح؟ فروض الوضوء كانوا 6. ها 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 ها، ترتيب، موالاة، صح؟ فروض الغسل كان ايه؟ كان فرض 1، تعميم الجسد بالماء. احفظ معايا وانت قاعد، احفظ الكلام ده، انا بقوله عشان حضرتك تحفظ، عشان حضرتك تنفذ، عشان حبيبي في الله تبقى بتعبد الله على بصيرة كده. حضرتك عرفت الوضوء، عرفت الغسل، عرفت كلام من ده. تعالى بقى نتكلم دلوقتي، واحنا بنتكلم على التيمم، ايه بتاع دوت فروض التيمم، 3 فروض زي ما احنا قلناها، زي ما احنا قلناها. ايه هما؟ انا قلت اول حاجة ايه؟ ها، مسح اليدين اهو، ومسح الوجه اهو. الشرط الثالث تفتكروا هيكون ايه؟ يلا، الموالاة، ان يكون مفيش فرق بينهم وقت طويل يعني مفيش مثلا واحد يضرب ايده بالتراب كده ويعمل ايده، ويقوم مثلا يتكلم في التليفون ويعمل مثلا يشيت شويه على النت، ولا يخش على التيك توك، ولا يتكلم شويه في السناب شات، ولا يعمل له كده حلقه على الهوا سريع سريع ويجي يكمل بقى ما ينفعش. لازم يبقى الوقت اللي هو كانه وقت، كان لو هو بيتوضا يبقى ده وقت اللي هو لم يجف فيه العضو. فيبقى عندي فروض التيمم 3 فروض بس، بمنتهى البساطه، بمنتهى السهوله. ايه هم دولت؟ ايه هم؟ اليدين، الوجه، الموالاة بالاثنين، الموالاة بالاثنين. يبقى ديت فروض التيمم، فروض التيمم 3، فروض التيمم اللي هم 3، مفيش فيهم اي مشكله. نيجي بقى نقول لك اخر حاجه اللي هنختم بيها النهارده، عشان انا متهيألي كده طولت عليكم. اخر حاجه وهي نواقض التيمم. ايه اللي ينقض التيمم؟ زي اللي بينقض الوضوء بالظبط، بس يزيد عليه. يزيد عليه ايه؟ هو دلوقتي هينقض التيمم اي حاجه بتنقض الماء، اي حاجه بتنقض الوضوء، اسف. ايه اللي كان بينقض الوضوء؟ احنا قلنا في 6 نواقض للوضوء، حد فاكرهم؟ ايه نواقض الوضوء؟ ها، خروج اي شيء من السبيلين، سواء كان مخرج عادي او غير عادي. ها، زوال العقل، زوال العقل بنوم او استغراق او جنون. ها، التقاء الختانين.
ها ايه تاني؟ مش كل دي كانت نواقض الوضوء؟ ها قلنا الردة، الانسان ان هو يرتد والعياذ بالله ده يخرجه من الوضوء. تمام. مس الفرج بباطن الكف، ها اكل لحم الابل. بس خلاص، هم دول الستة، دول الستة بتوع النواقض الوضوء. طب عشان ينتقد التيمم بتاعك مطلوب من حضرتك ايه؟ مطلوب من حضرتك الستة دول، بس هتزود عليهم حاجتين اتنين. بالعقل هتزود عليهم حاجتين اتنين. وجود الماء دي حاجة منهم. ما هو لو الماء جه خلاص الوضوء اتنقض. يعني انا واحد تيمم دلوقتي وصلى العصر، وبعد ما صلى العصر جه المغرب، هيقوم يصلي؟ لا، هنقول له قوم اتوضى. طب واحد اتوضى دلوقتي وصلى العصر، وقبل العصر وقبل المغرب ما يأذن هنقول وجد الماء، لكن هو ساعة ما كان بيتوضى ما كانش في ماء، وجد الماء، هنقول له عيد العصر قبل المغرب؟ لا، لا يعاد، لأنه لما صلاه في الأول كان يتحقق فيه الشروط. فكونك تقول له صلي تاني بتفرض عليه انه يصلي فردين اتنين، وده غير جائز شرعا. الحته دي وصلت؟ واحد دلوقتي اتوضى او اتيمم وصلى العصر وكان الماء منعدم والشروط موجوده وكله موجود، وشروط الصحه الاسلام والعقل والتمييز والنيه وانعدام الماء وكل الكلام ده كان موجود، وتيمم بصعيد طيب طاهر وتعذر ماء عليه وكل الست شروط اللي احنا قلناهم. طيب، وقام صلي العصر، وقبل ما المغرب يدن بقى في ميه، واحد جاب له ميه وجه، نقول له لا اتوضى تاني وصلي تاني؟ لا، لان انت كده بترغمه يصلي العصر مرتين، وهو اما صلى المره الاولانيه كان ليه ظروف. خلاص، يبقى حضرتك نواقض التيمم ايه هم؟ نفس نواقض الوضوء اللي قلناها من شويه. وتاني حاجه وجود الماء، لو وجه الميه خلاص التيمم اللي هو متيممه ينتهي ويجب ان هو يتوضا. تالت حاجه زوال المبيح، احنا ابحنا له التيمم، تمام، ابحنا له التيمم وقلنا له يجوز انك تتيمم، تمام. السبب اللي قلنا اجزنا لك بيه انك تتيمم راح. زي واحد مثلا عنده حروق وجسمه محروق، فلو الميه جت عليه تاذيه جدا، فالعلماء قالوا له تيمم، يجوز انه يتيمم. فبعد ما خف ما يجوزش انه يتيمم، زوال المبيح، ابحنا له التيمم لانه كان ايه؟ يعاني من مرض. تمام. كده نكون خلصنا تقريبا كل ما يخص الوضوء، التيمم، الغسل، الطهارة، أنواع المياه. في عجالة كده برضو أتمنى أن أنا أكون أفدت، وأتمنى أن حضرتك تكون اتعلمت حاجة، وأتمنى أن أنا أكون ما أخطأتش في حاجة، وإذا كنت أخطأت في حاجة فربنا يغفر لي، لأن أحيانا ببقى بفكر في فكرة معينة وكلامي بينطق، فأحيانا أنطق لفظ غلط أو كده، فسامحوني وربنا يغفر لنا جميعا. وفي نفس الوقت إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. نشوفكم إن شاء الله بكرة في لقاء جديد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.